السلام عليكم اخواني اخواتي، اليوم جبنا لكم منتوج حديث وجديد. هاي مكنسة كهربائية حديثة جدا، طبعا طول ال wire تقريبا 10 امتار. شبيها هذه؟ بيها حمالة تصير بالظهر. هاي المكناسة جدا حديثة، يعني هاي تستعمل أكثر شيء للبيوت الكبيرة والفنادق والممرات، وياها خرطوم. هذا هسه البس لي اياها حسون. هسه احنا راح نشكل الخرطوم. هذا الخرطوم شكل منه، نعم. هاي المكناسة حسون البس لي اياها، البس لي هاي المكنسة اخواتي تصير مثل الحزام، حمالة. شلون الحمالة؟ نعم. هذه هسه راح نشتغل بيها ونشوفها لكم. يلا ابو علي، يلا هاي راح نشتغل بيها هسه. الكهرباء راح نشغلها، تشغيلها سهل. مثل ما شفتوا مكناسة ألمانية، طبعا قوية جدا. شقد ما تتصور المرأة انه هاي المكناسة فشي راقية جدا. طبعا هاي المواد اللي صارت بال شو اسمه بالمكناسة. شغل لي اياها خلي تشوفون منين تشغيل. هاي المكناسة راح تلقوها عندنا في بيع كافة المواد المنزلية، وبالفيسبوك أسعد السراي. كل المنتوجات عندنا موجودة حاليا. هاي يعني فشي راقية المكناسة، نعم. طبعا ذن القطع هنا يتخلن، هاي القطع تتشكل هنا، هاي تتشكل هنا، نعم. هذه تتشكل، اوكي. هذني يعني حتى للسرعة انه واحد رأسا يفتحهن ورأسا يشتغل بهن. طبعا زوالي، كاربدات، تنظيف المكانات العالية، تنظيف البردات، تنظف التخامة، اي شيء تنظفه، اي مكان تنظفه، نعم. هذا البطل مالتها. الاتصال على رقمنا الوحيد هو 07711442079.